احنا قبل المطلوب لكتيل ويلاجيه خصمه مقابل ويا قصة بقصة ويطلبه، من يشوف عائلته وياه يحترم على حساب عائلته، يقول له انا اليوم عفيت عنك لاجل عائلتك وياه. هسه احنا اولادنا الله يغفر لهم، الله يوسع بالهم، الله يطول اعمارهم، جا احترموا هذا الرجل على حساب المراة اللي وياه. هو العقل هاي مرته وياه. هو لو عنده هذا العقل انت تسولف عليه ابو كرار، هو احترمه كذا. مو هذه تاليها، مو انت قعدت وانا قعدت وانا عايف شغلي وجاي لهنا وانت عايف شغلك وجاي لهنا. هو يقين هذا عنده ابو، عنده عم، وعنده قرابة، هو غير يحاسبه، مو انا اللي حاسبه. هو انا احنا نقول هذا الموضوع المفروض اكو رقابه على الشاب، على ابننا، على اخونا، على قرابتنا، اكو رقابه، اكو توجيه، من يغلط نحاسبه، من يطلع بطريق نقول له ابوي هذا الطريق انت ماشي بيه، احترم الطريق. هاي وحده. اثنين، انت سويت لك طقيت هذا الزلمة، اعتديت عليه، كسرت جامته، صيحت عليه، كل شيء ما سويت. تعال له ثاني يوم دق بابه. اكيد والله. قل له عمي انا امس كنت عندي بحاله عصبية، عندي ظرف استثنائي، عندي امور صايرة، بس لو تسمح لي خلينا نكمل والحديث، بس لو تسمح لي. دق بابه قل له يا قرابتي يا ابن عمي انا البارحة هيك صار وياك، ابني هيك سوى وياك، انت يا الابو حسب ما سولف للسيد يقول امهم وياهم، يقين امهم سالفة ابوهم، عمهم، خالهم، جارهم. بس اسمع لي خاله خلينا نكمل والحديث كله. ثاني يوم دق الباب، ثالث يوم، رابع يوم، عاشر يوم، لان كلهم ما سويت. لما صدر عليك امر القبض هو ما يعرفهم، لا يعرف اسمائهم، ولا يعرف عشيرتهم، ولا يندل بيتهم، ولا اكو سابق، ولا اكو سابق. اخذ الرقم وراح للمرور، بحث على الرقم باسم من، وطلع الاوليات، وطلع اسم مالك السيارة، وصدر امر قبض. يلا اجوا الجماعة. طيب بس اكمل حديثي والحديث كله لك. لا دقيقة، خلنا نكمل حديث. حملت المسؤولية. بس من فضلك سيدي. كمل. لما صدر امر قبض عليهم يلا اجوا. اليوم الناس كرامات يا ابو ستار، يا عمامنا، يا شيوخنا، يا ساداتنا الاجلاء، الناس كرامات. احنا ما المفروض انا من اصعد بسيارة والزم الشارع اجرح كرامات الناس. انا احترم الناس مثل ما انا اريد الناس تحترمني. اليوم انا من اقعد بديوان اريد المجتمع يحترمني. انا من اسولف بشهر رمضان اكون انا مطبق مالات شهر رمضان. طبق احترام الجار واحترام الطريق واحترام الشارع واحترام، مو من اسولف بمدينة امير المؤمنين يكون انا محترم مدينة امير المؤمنين. انا بمدينة امير المؤمنين ويحدث هذا الحدث. طيب اليمن انت تدري هذا مرته من سبب هاي الخرعه صار بيها؟ هو راد هو يسولف لي يحولها غير تعويل، قلت له لا انت هذا الموضوع بالله بكم. ليش؟ لا ليش؟ هذا تصرف انا اعتبره مو صحيح. كل احنا ما راضين، كل احنا ما راضين. لا انا اترخص. خلي يسولف هذا الزلمة كان، خلي يسولف. بالنسبة لهذا الولي الله شاهد، شاهد انا عمه، الله شاهد ما ندري الا بيوم لقيت السيد عنده جاي من كربلاء، وعنده بيوم اللي صار الحادث ابنه متوفي بكربلاء وعنده ابو وليد. احنا غلطنا وجينا وانتم العفو يمكم والسموحه يمكم، وانت ابن جواد وتقرر. احنا هذه مقررينها قبل هاي الحدث، صارت مثل هاي. هو القطع الطريق عندنا من يصير عركة قطع ويقطع بها طريق فصلها 25 مليون. بالخير والدليل. لان احنا الطريق الى احترام، واحنا هذه مقررة مو بزماني. حياة ابوي الله يرحمه قرر عندنا اثنين، اللي يقطع الطريق اثناء اسمه فصلها 25، واللي يعتدي على موظف اثناء الخدمة فصله مربع، كثر الفصل ياخذ مربع. هذا الاثنين مقرن قبلي، فاحنا هاي فصلها على 25 مليون. واهلا وسهلا. اني خمسة يطيح على السادة اولاد الزاهر. هاي وادي وياك هاي وادي صار سيدنا اطلع مطلوب بالاخير شو؟ ساده لهم نص، هاي ثانية ماشية. ثانية ماشية لهم نص. صارت ماشية عند السادة والسادة رفضوها الطبره، قالوا احنا ما نطبع. لا لا. انتم على ذن نص مثل ما طلبوا السادة، نص يطيح على السادة. نعم. الله والديك. الله والديك. ظل عندنا. والله نص 5 للي جاويد بكل مسميات. اني ما غلطتكم انتم مال شبل. حشاك من الغلط، انت ابن اجواد. غلطت فرد، قلت هذا شبل يجاوي. انت علم، حشاك من الغلط. غلط بالقضية، هسه ما خبر اهله، ما احترم الشارع، فرد هذا شبل بيهم سوايا وبيهم يجاوي. اما تقول لي انت متعجبين بطقه الجامع. لا مو عجيبة، صاير اشكال، صاير هواية اشكال بيها. وانت بتسولف لازم ارد عليك. احنا مو متعجبين برده الجامع، احنا نقول لك هذا الزلمة اللي ازعلنا من عنده اعتداء على زلمتنا ومرته وياه. والاعتداء ما له سابق سبب. لو يفتهم ما يعتدي. احترم المرأة. لا هم بيناتهم قضية سابقة. زين اليوم انت من تهين لك كرامة شخص هم يقين واجب عليك، بس انا ما اريد اردها مرة ثانية تعتذر منه. فهي مو مسألة احنا متعجبين بجامع، الجامع والسيارة تحت نعل، لكن اكو احترامات واكو ضوابط احنا تربطنا كعشاير. فانت من تقول لي متعجبين؟ لك كل الاحترام ابو كرار، ابو كرار لك كل الاحترام، بس احنا وياكم الخال وابن الاخت ترى. ابو علي مو خالين. ابو علي ابو علي مرحبا عليك. احتراما وتكريما لكلامك ابو ستار، انت ابن اجواد. الله يسلمك. وجبت طاري ريسام، احتراما الريسام. واكو وساطة من بني حسن جابهم السيد واجوا، كاظم المزبان اجى توصل ووصى بالجماعة والسادة، وعمامنا بني حسن هم جايين وياكم، هذا بن عبد العباس خابر من الظهور، وابو سعد جاي وياكم. لان 2:30 يطيحن كرامة لهاي الاسماء اللي عديتها والقاعدة، وكونا الخمسة وشربوا باردكم واهلا وسهلا. بعد لنا نفس يومكم، بعد ابو كرار. ابو كرار الله بينا، بعد لنا نفس الزلمة لا شوفه يتم عنده بنيه توفت وهم غادي هيكليك وهو هم بعد زعطوط. انا الحشم لبيته كله، ليش؟ لان الحشم مالت العشيرة انا اتصرف. فانتم لا تضغطون عليه اكثر من اللازم، وخليتوه محرج امام قرايبه وقدام الدكتور. فاللي اترجى انه تتقبلون الموضوع. الله يبارك فيك. سادات مشايخنا اهلا وسهلا بكم، على قد ما افترن الطيارات من كربلاء لهنا، وكل من حسب اسمه وعنوانه. واحنا لو عايد الامر يمي والله دينار واحد ما اخذ منه، لكن هاي حقوق ناس، هذول عمامي، هم من نجوني، انا مو افضل من عندهم ولا اطول من عندهم ولا عمري اكبر من عمرهم، لكن يجوني مقتدين بي وعمامهم مقتدين بي، فاني يجب ان انصفهم واعطيهم حق، لهم حق. بس احنا نطلب منهم يساعدونك على هذا. انا بخدمتكم، انا هسه لو ادفع الفصل كله من عندي ما اخليكم تقومون مراضي. كرامة لكم واستجازا لكم ولا ازعل حق. الله يرحم حق من عندي بيهم خير ودل. ذن مليونين يوقعن وثلاثة تعطون مخاسيره منفصل، ذن مخاسيره شربوا باردكم واهلا وسهلا بكم. والله يرحم حج عبيد. وين ابو هاني؟ الله يرحم حج عبيد، رحم الله والديك. انا مشيله ليه؟ وجزاك الله خير، نعم الله عليك، ممنون.